سؤالنا النهاردة تكلم عن الوصف الشرعي للزواج. يعني ايه الوصف الشرعي للزواج؟ احنا عندنا اي حاجة في الدين لها 5 احتمالات. هل الفعل ده فرض ولا واجب ولا حرام ولا مكروه ولا وضعه ايه بالظبط ولا مباح يعني؟ تمام. طيب هنا قالك بالنسبة للجواز زي اي فعل في الدين ممكن يكون فرض وممكن يكون واجب وممكن يكون حرام وممكن يكون مكروه وممكن يكون مباح. طيب ده ازاي؟ قال لي والله انا عندي الزواج بيكون فرض لو المكلف ده قادر ان هو يصرف على زوجته، قادر على النفقات المالية الخاصة بالزواج، تيقن ان هو يعني متأكد، يعني تيقن يعني متأكد، وهو متأكد ان هو لو ما اتجوزش هيقع في الزنا. في الحالة دي الجواز عنده فرض لازم يأديه، حرام عليه ان هو ما يتجوز، هيتعاقب. تمام. احنا عارفين طبعا الفرض ده فرض يعني حاجة لازم تتعمل. طيب حلو قوي. طيب برضو ممكن يكون الزواج واجب. يعني ايه واجب؟ قال لي لو هو قادر على نفقات الزواج وقادر انه يصرف على زوجته وقادر ان هو يعدل مع اهله، وغالبا لو ما اتجوزش هيقع في الزنا. في الحالة دي بيكون الزواج واجب. تمام. طيب ممكن يكون الزواج حرام؟ ممكن يكون حرام. واحد مش قادر يصرف، واحد عنده مرض بيمنعه من الزواج، في الحالة دي هو لو اتجوز هيظلم الإنسانة اللي اتجوزها، هنا يبقى الجواز بالنسبة له حرام. تمام. طيب رابع حالة، هل يكون الزواج مكروها؟ يكون الزواج مكروه. ليه؟ لو غلب على ظن الراجل اللي هيتجوز ده ان هو هيظلم اللي معاه. انا واحد مش قادر مثلا على نفقات الزواج، وليكن مثلا انا دخلي 10 جنيه، انا كده مش هقدر 1000 جنيه، مش هقدر اعيش الزوجة اللي معايا، فهنا كده مش هقدر اصرف عليها، هعذبها معايا، هنا يبقى في حالتي دي الزواج مكروه. تمام. طيب لو كان المكلف ده او الراجل في حالة اعتدال. يعني ايه في حالة اعتدال؟ يعني هو قادر يصرف على نفقات الزواج. تمام. ولكن هو لو ما اتجوزش مش هيقع في الزنا، مفيش مشكلة بالنسبة له. فهنا الحالة دي اختلفت على 3 آراء. قالوا والله لو في حالة ان هو ما عندوش مشكلة ان هو ما يتجوزش وفي نفس الوقت هو عنده تكاليف مالية قادر يقوم بيها، قال لي الفقهاء قالوا له 3 حالات. أول رأي بيقول إن الزواج في الحالة دي مستحب. انت واحد مش هتقع في الزنا ولكن قادر ان انت تتجوز، يبقى الزواج هنا مستحب وسنة. طيب ده على اساس ايه؟ في حديث كده عن الرسول دايما بيبقى يعني في ذاكرتكم، ان مجموعة من الناس كده دخلوا على الرسول قالوا له لا احنا مش هنتجوز. واحد قال انا مش هصوم، قصدي انا هصوم ومش هفطر خالص. واحد قال انا هفضل اصلي ومش هقعد، مش هبطل صلاة. فالرسول طلع قال لهم لا، انتوا لو المفروض انا المفروض ان انا القدوة بتاعكم، انا بصلي وبصوم وبتزوج النساء، فاللي مش هيعمل زيي يعتبر ان هو مش ماشي على السنة. تمام. فيستفاد من الحديث ده ايه؟ ان لا عادي ان انت لما بتتجوز وانت قادر على النفقات المالية الخاصة بالزواج وعارف ومتأكد ان انت مش هتظلم الطرف التاني، فانت كده بتعمل سنة الرسول عليه الصلاة والسلام. طيب الرأي التاني اللي هو رأي الظاهرية، قالوا إن الزوج لو في حالة الاعتدال هنا بيكون الزواج واجب أو فرض بالنسبة له. ليه؟ استدلوا الآية القرآنية، قال وانكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم. واضح جدا إن الأسلوب أمر، فمعنى إن الأسلوب أمر يبقى ده فرض عليا. طيب تمام جدا. الرأي الثالث بعض الشافعية والزيدية. أنا عايزة بس ألفت نظركم لحاجة لو انتوا مش حافظين ده رأي الحنفية ولا الحنابلة، مش حافظها بالظبط، خلاص يبقى ما تكتبش الأسامي، اكتب رأي أول وتاني وتالت. تمام. لكن ما تقولش رأي الحنفية وهو ما يطلعش الرأي بتاعه. تمام. طيب الرأي التالت قال لو في حالة إن الزوج في حالة الاعتدال هنا بيكون الزواج مباح. مباح يعني إيه؟ يعني لو عملته تمام، لو تركته مفيش مشكلة، ده معناه مباح.
طيب استدلوا على كده بإيه؟ قالوا وأحل لكم، طبعا الآية القرآنية، وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين. طيب معنى الحل يعني إيه؟ حلال ليكم، مفيش مشكلة، عايزين تعملوها تمام ماشي. طيب الرأي الراجح بقى، وده رأي الدكتور ودايما تبروز كده، الدكتور لقى إن أفضل من وجهة نظره، أفضل الآراء هو رأي جمهور الفقهاء إن الزواج في حالة الاعتدال سنة. تمام. نتقابل في السؤال اللي بعده إن شاء الله.